انا عارفة ان انا عملت حاجة غلط مع جاري، وجاري ده كمان في سن ابويا، راجل كبير وعايش وحيد بعد ما مراته ماتت. بس ابويا وامي هما السبب، هما ما خلفوش غيري. وطبعا عشان ظروفنا كان ابويا وامي بينزلوا يشتغلوا، ودايما جاري ده او صاحب بابا اللي عايش في الشقة اللي قدامنا كان بيجي يقعد معايا شوية عشان اليوم بيبقى طويل. وكبرت واتعودت على كده، هو اللي كان متوليني في كل حاجة، لدرجة ان انا ما كنتش اعرف حاجة عن ابويا وامي، على طول مشغولين. لكن ده اللي كان دايما بيجي لانه ما خلفش، وكان بيحبني جدا. لحد ما حصل اللي حصل، بدأت اكبر وبدأ جسمي يبان في الأنوثة، وكل حاجة طبعا بتظهر في الوقت ده بتاع مرحلة الإعدادي والثانوي. ولقيت الموضوع بدأ يتطور ما بيننا. بدأ في الأول وأنا صغيرة يقعد يقول لي تعالي إني أحكي لك حكاية، أحكي لك قصة، تعالي مش عارفة إيه. بدأ تحس إن هو بدأ يدخلني في مواضيع أنا مش فاهماها ولا عارفة استوعب هو عايز ايه، بس كل اللي انا فاهماه انا كنت مستريحة معاه لانه كان بيضيع الوقت وكان بيسليني، بس كان دايما بيقعدني على رجله. كنت ساعات بزهق، كنت بحس كده ان انا مش قاعدة مش مرتاحة، لكن هو كان بيصمم ان انا اقعد على رجله وهو بيحكي لي، نقرا كتاب، نقرا قصة، بنذاكر اي حاجة. وطبعا قبل ما ابويا وامي يجوا كان بيمشي، بس طبعا والدي كان عارف ان هو بيجي. اتعودت عليه لحد المرحلة بتاعت الإعدادي. بدأ يتكلم معايا في حاجات، يعني كان يقول لي انت كبرتي وفي حاجات لازم تفهميها. كنت اقول له حاجات زي ايه؟ قال لي يعني تعرفي ان متجوزين او انت جيتي ازاي؟ كنت اقول له لا. قعد يقول لي طب هقول لك حاجة بقى، بس او وعديني يعني ان انت ما تقوليش لباباكي ومامتك، خلي الحاجات دي ما بيني وما بينك. قلت له انا ما بقولهمش حاجة، هم اساسا مش فاضيين لي. قال لي تمام، وراح فتح التليفون بتاعه وراني شوية حاجات كده، أفلام اللي إياها اللي أنتوا فاهمينها. كنت أول مرة أشوف حاجة زي كده، بقول له إيه ده؟ واتكسفت وقلت له الحاجات دي عيب وما ينفعش. قال لي لا أنت كبرتي، بصي شوفي ده اللي بيحصل، وقعد يوصف لي كل حاجة. حسيت إن أنا جسمي سخن شوية، وأنا طبعا زي ما أنا قاعدة على رجله، وكنت بحس إن في حاجة كده يعني، وبرضه مانيش فاهمة. حسيت ان انا جسمي عرق، وقلت له طيب خلاص. حس ان انا مكسوفه، قال لي طب خلاص زي ما قلت لك ما تقوليش حاجه لحد، وبكره نكمل. وفعلا مشي، وانا من بعد ما مشي قاعده افكر في اللي انا شفته. الحاجات دي عمرها ما حصلت قدامي او عمري ما شفتها. اي نعم عجبتني، بس خفت منها وكنت بالنسبه لي حاجه جديده وغريبه وحركت مشاعري، حاجات واحاسيس متلخبطه. المهم جه تاني يوم بعد برضو ما بابا وماما راحوا الشغل، بيجي بعدها بساعه كده وقال لي ايه رايك اوريكي حاجه تانية وتشوفي حاجه تانية؟ قلت له اه. وكان كل يوم يجي يوريني حاجه، وانا بدات اتعود على الحاجات دي واحب ان انا اتفرج هو بيجيب ايه. لقيته في مره بيقول لي انت تعرفي ان انا بحبك قوي؟ قلت له اه زي بنتك عشان انت ما خلفتش. قال لي بصراحه لا، كنت في الاول زي بنتي، لكن انت مش زي بنتي، انت ممكن تبقي حبيبتي، ممكن تبقي مراتي. قلت له بجد؟ وانا كمان بحبك جدا، بحبك قوي اكتر من بابا وماما، محدش بيسأل فيا، انت بس اللي بتسأل وبتهتم فيا. طبعا ابويا وامي هم السبب في اللي انا فيه، محدش يعرف حاجة عني. وفعلا قال لي بجد؟ قلت له اه. قال لي طب ايه رأيك تيجي نعمل زي الحاجات اللي في الافلام دي او في الحاجات دي؟ قلت له ازاي يعني؟ بس كده مش غلط وكده حرام؟ قال لي عادي، مش انتي بتحبيني وانا بحبك؟ خلاص ايه رأيك وهتتبسطي قوي. طبعا ابويا ولا امي فهموني على اي حاجة غلط، محدش كان بيفهمني. وافقت. في الاول اتعامل معايا عادي، كنت مبسوطة، وقال لي انتي مبسوطة؟ قلت له مبسوطة قوي. كل يوم كان بيجي يعمل كده. وفي يوم من الايام جه وقال لي واحنا قاعدين، انا النهاردة ممكن تبقي حاجة بتوجعك شوية، بس شوية صغيرين وعادي، بعد كده مش هتبقي مبسوطة. قلت له ماشي. قال لي بس برضو زي ما اتفقنا محدش يعرف عننا حاجة. وفعلا الحاجة دي وجعتني. المرة دي فهمت بعدها ان انا ما بقتش بنت، وتعودت ان انا
خلاص بعدها اتعامل معاه زي اللي كنت بشوفه، زي زوج وزوجة. قعد يقول لي بصي المتجوزين بيبقوا كده وانتي جيتي كده بالطريقة دي. حبيت الموضوع معاه وقررت ان انا ما اقولش لابويا وامي اي حاجة، محدش سائل فيا. بس ابويا وامي بدأوا يلاحظوا عليا حاجات وحسوا ان في حاجة مش مظبوطة بتحصل. ابويا خبط عليه وقال له ما هو انتش تيجي تاني، يعني بطريقة كويسة، يعني ان انا كبرت وخلاص. طبعا هو زعل وقال له طب خلاص تمام، المهم تبقوا مطمنين عليها. قالوا لي احنا خلاص مطمنين عليها ويعني كتر خيرك والكلام ده. لكن طبعا هو كان بيجي من وراهم، لان قلت لكم الباب في الباب، وابويا وامي بيقعدوا كتير في الشغل. كان بيجي وكل يوم بيحصل ما بيني وما بينه الموضوع ده. حسيت ان انا فعلا بحبه وعايزه اتجوزه، بس مش هقول لكم الفرق ما بيني وما بينه كام سنه، يمكن اكتر من 20 سنه 30 سنه، كتير. بس بحبه، بحب الموضوع ده معاه. بدأت أكبر وبدأت أعرف إن أنا ماشية في طريق غلط وحرام، وإن كل اللي كان السبب فيه في اللي أنا فيه ده أبويا وأمي، هما السبب في الضياع اللي أنا فيه. أنا بعمل الحاجة دي وبقيت مدمنة مع الراجل ده. حبيت واحد أكبر من أبويا، بحبه لدرجة الجنون، عودني على حاجة حبيتها معاه. وفي نفس الوقت مش حاسة، أنا متأكدة إن هيحصل في يوم مصيبة، بس في نفس الوقت مش قادرة أمنع نفسي. وزي ما تقولوا كده عنده، مش أبويا وأمي سايبيني ليه من وأنا صغيرة؟ طيب خلاص أنا كمان اتعودت عليه، واتعودت إن أنا وهو نبقى في الموضوع ده، ومش عارفة أعمل إيه. أنا فعلا مش قادرة أمنع نفسي عنه، وبحمل أبويا وأمي السبب. طبعا كل أب وكل أمي بيسمعوني أكيد فاهمين إن هما بيسيبوا ساعات أولادهم لحاجات من دي كتير. ودلوقتي أنا مش عارفة أعمل إيه، ولا عارفة الحل إيه في المشكلة الكبيرة اللي أنا فيها دي.